السي الخصم راه قام بواحد المجموعة ديال الاتهام وقال بان عبد ربي بانه راه تشد في الحراسة النظرية والى اخره. ما بغيتش نجاوبوا لان هذا الشيء راه ساهل تاكد منه. تمشي لهذا المركز ديال الشرطة فين كانت الحراسة النظرية وغادي يلقى هذا الشيء. ولكن هذه التهم المجانية ما كتجيش مع سياسي في هذا المستوى. حنا خوت، نختلفوا ما كاين مشكل، ولكن تعايروا لا، وتعايروا لا. لا، السياسة اخلاق. نختلفوا، شوف، نختلفوا بالاخلاق. ما تفهمناش. حنا اليوم نقول لكم واحد القضيه، حنا اليوم في المحمدية كان معنا واحد السيد صاحبنا، خونا، باقي خونا، صاحبنا الى لحد الان، اللي هو السي سعيد تدلاوي، الله يذكره بخير. السي سعيد تدلاوي اختار، لحد الان باقي خونا وبيناتنا الاحترام والتقدير، اختار انه يمشي لواحد التنظيم اخر، احترم الاختيار ديالو. ولكن الاهم فوق هذا وذاك هو اننا بقينا خوت وبقينا اصدقاء. هذه هي.